احنا على الرجولة متطبعين بلقمة حرام ما نرضاش، عمرنا ما كنا طمعين وعلى الضعيف ما نستجواش، واثق من افعالي ومرتاح الضمير وخلي الردي يفسرني على كيفه، مش كل مرة هنستحمل ومش كل مرة هنسامح، مش كل مرة هنمسك فيكم ومش كل مرة هنقنع نفسنا انكم ما تقصدوش، جينا على نفسنا كتير بقى خلاص كفاية، ارمي حمولك على ربنا وهو هيحلها من عنده، وقول دايما يا رب هتلاقي الاحوال بتتبدل، في الشدة يقاس الصبر وفي النقاش يقاس العقل وفي المواقف يقاس البشر، اسمع رائد عادل كنتوا غاليين